الأسد الآسيوي. شو السبع، شو السبع. القوة حطها بزاف. والشجاعة تشكلان ما غلطش اللي سماك ملك الغابة. ليس النمر. شو النمر، شو النمر؟ فهو يتبع فيه واحد السالوتي فيه النمر هذاك. ساحة أرجاء والغزالة مسكينة. المقدس. تبان لعليلو تأمن بوذنيها وما تأمنش بعينيها. دنا دنا دنا. ليلو. واش كاين ثما؟ واش كاين؟ غير خير. كيفاش دعمت؟ تعشيتوه؟ تعشينا. تعشيتو واه. الفطور راه ليلو، واش بيك طحت من البونك؟ والله هو grand joueur في الرسم تاع les tableaux تاعك فين شابين بزاف، تروح بعيد ان شاء الله. واش بيك عليلو؟ وديك كحلة في الحومه دوكا. قول والله. طيح اكثر من نايض، ضربت ربعه كملتهم. bon الاول ما تضرش عليه، الاول قبل ما يلحق ضربته. ايوا. الزوج ضربته بصاحبه. ما تزيدنيش. والثالث اه. ضربته بقطعه طلع في السماء، هو في السماء تشكيت له بزوز لاف. با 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 با. والرابع؟ الرابع داوني ناوية للسبيطار، قول لي لا. علاه؟ نحاول يدي من وجهه لك صحاك، واش بيه؟ ما باش باللي خويا عيني يزرق. ايه. وشباب، شكون ضربك؟ اللي كان يسلك، خاطر علاه هو كي كان يسلك سلك لي من عيني، فهمت؟ راك تضحك، راك تضحك. خويا عليلو. واش تيو، واش كاين فما؟ زادوا قلب زوج تانيت. انا وين ضرب مهبوله تيو، كملت اما دوكا الكف راني نقول لك طاح اكثر من نايض. صافيك تضرب بوتشك نتايا. bon كاش فطور؟ راك جوت ساره هذه كاع تحليت لها العين، نقول لك يا سكامبو والله ماني طالقك. سكامبو؟ ايه سكامبو. ما تقوليش اللي وليد عمو ستينغو لاكاس. اه. اه. تشنتيت معاهم؟ شنتيت معاهم. يا خويا الله يبعد البلا، تاخذ رايي انا اخوك كبير. اه. قول لعجوزه اه. تجبد لك الحايك. هذوك يحجبوك ان شاء الله. شبيك مريض؟ تهضر مزعوقه بزاف هذه، عليلو يتحجب، شبيك مريض؟ انا نمونطي حايك، شبيك مهبول؟ يجيني جباب الحايك زعما. جوز صاحبي جوز، تفضل جوني، تفضل لك في داركم. كيف جوني؟ ça fait un grand plaisir جوني عندنا خويا، يعني فرحان بزاف. ابوك فكرتني بالفرحه تاع كي حبست قرايه، بصح ما دندنت. كيف جوني؟ كاش قباحه، كاش حديد، كاش تدرس؟ خلينا من الهضرة الزايدة. اه كاش ما نجيب لك حاجة تشربها جوني؟ مش عارف انايا قازوز ما يخطيناش من الدار. كازوز؟ وش بيك؟ انا sportif ما نشربش الكازوز. كاش مشكل جوني؟ عطيت شو نمسح لك النواظر برك، هذا ما كان. لعب خفيف. كيف جوني لاباس مالو؟ حبوا لا مافيا جوني. جوني كش ما نجيب لكش حاجة مش عارف انا. جيب لي كاع واش كاين ماكله في الدار. شكون انت؟ معليش شكون انا؟ معليش وما نجينيكش ها. تسمى انا نشوف غير التلفزيون، هذا واش كاين. لا غادي ياكل في الدجاج، بيتزا، طوماطيش، مايونيز. مازلت هنا؟ ها؟ كي نكون ناكل ما نحب حتى واحد يوقف لي عند راسي. وعندك الحق اه. هيا قلع. بصحتك، الله يعاونك. ينوض جوني دوك تبقى راقد، يكرهونا نضربوا الناس ومن بعد نعاودو نوليو. سبحان الله دوك ما نخش من الدار انايا. Salut l'équipe. Salut mes fans. Un nouveau fan. آه. عليلو شكون هذا الخشن؟ خشين أوه. صاحبي fort هذايا، شتي شحال خشين، هذا اللي حندير به اسم في الحومه. صح عليلو نقول لك حاجة. oui. الناس راهم يقولوا بلي دقدقوك، c'est bon شبعوك ضرب. خوك ينضرب واش بيك تي مهبولو؟ C'est vrai, elle a raison. Les profs, les élèves, même l'inspecteur. هضري بالعربية ما فهمتكش. كامل الناس راهم يهضروا عليك. هاي خلاص قلعوا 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 باكم تصاروا صار، حليت لكم شوية العين وتداسروني. روح اخي دراري يا اخي، هذه تاع حاجة هذه وارا هذه تاع يهضروا عليا كاع. واش تو؟ واش كاين فما؟ كيف نديرو؟ واش كيف نديرو؟ نقرح الكوزينة كاع او plafond قريب ياكلو. تهضر بشوية، هذا قبيح بزاف، هذا اللي كتشوف فيه قبيح fort هذايا. قبيح في الماكلة والرقاد. هذا naviguيتو على جال سكامبو. سماك معول دير الروض. اي والله راني معول هذه الحومه ندنيها نلصقها في الحومه اللي متجيها منه. راك معايا؟ ايوا باش تفهم مليح. عليلو ما كاش même الفطور، الفريجيدار راهو فارغ. راني جيعان، نوض ناكل. ديالكم الله يجعل خير. سيد احمد، الفريجيدار راهو يصفر، ما فيه غير الماء والدواء. شوفي مع اخوك عليلو اللي جاب صاحبه قرع الكوزينة كاع. Ma chérie, je crois راكم دايرين la grève، la grève في الدار، في الزنقة، à l'école، partout. واش قلت لها؟ فهمت غير الزنقة والدار. هذا لو كان ما تجيبلوش وتقضيلو ماكله ياكلنا حنا كاع. خلاص الماكلة ياو. يجيب محلوتي. يا خي mon Dieu. بسيط. اسمع شيخ، عمري هذا في حاله منك. مني؟ قال لك يا انا في الدار. انا راك مجينيني خويا، راك مجينيني، فهم روحك. بيتزا بيتزا. اه هاي. اسمع، دوك انا نعرف واش ندير. اوه سكامبو، او جو سكامبو. سكامبو يا جي ليا للدار سكامبو، تدخلي لل 18 تاع دارنا، توقف لي في صدري في دارنا سكامبو. تمارك نتايا شو تشوف؟ جي ليا للدار هضر مع جوني. هذا هو. هذا famille ستينغو لاكاس. ايه هو ينضرب كي هو كي فاميلتو. او لاباس هذو، انا ما ننجمش ال complot تاعهم خويا، انا ما نكذبش عليك، هذوما واعرين بزاف وقباح، وانا خاطيني هذو الصوالح. انا نسلم عليه وسلم على ستينغو هكا، ربي يسهل بيناتكم خويا، هذو الصوالح كبار عليا. يا يمرق شاد زندا وري لافو حسوا وراه زعما ديكا ماكس والحديد، نقول لك شادو زندا توما. سمعت هذاك اللي جبتو راك دير في ال complot. مانيش ندير في ال complot، انت ثاني جايب لي خوك قبيح، جايين تتحاموا انت وخوك، انا ثاني عندي خويا يتحاموا. او انا خاطيني انا يا ليلو. ضربني سكامبو. كسر ما نضربك. في دارنا. هاي سلم عليه عليلو، خلاص كان والو. سكامبو اسمع ليا، دوك توما تلعبوا من جهة تحتانيه، هو يعطيكم من الجهة الفوقانيه، هو خدام هو ثاني هكا سكامبو. ايوا ما يقعدش يكثر في الهضرة. سيد احمد دير لي طريق خليني نخرج. ما كان حتى واحد. ياسمين هاي تقرا، هاي هاي روح هاي سكامبو. ديرو سكامبو راه مرقين توما. شوك تهدر؟ ما ندير والو. ضربك من تحت قربع من الفوق. اسمح لي سكامبو. قبلك عينيه. خلاص. مالا؟ خلاص ديرو راه. علاش؟ يا ودي نخلاني جوني la voix راحت له. لا ما فهمتش انايا من في هذيك la voix خشين كبير وبهلول، نقول لك يا جوني والله ماني طالقك. دوك تشوف. مرحبا بك خديجة، جوزي تفضلي. هذه غيبه. عليلو وراهي طاطاس حقيت البرا والخيط. انا هكذا دوك نوضها. حقا عليلو مقبل سمعت واحد الهرج والعياط في داركم مصرة. يا ودي عندي واحد 3 ايام ياك خديجة، ضربت جماعة هبلتهم بالضرب، واليوم جاو يطلبوا السماح. عليلو زدت كبرت في عيني، على بالك نحب هكا واحد راجل و même temps قلبه حنين ويسامح بالخف. هو سامحت ومسؤول فاني خديجة، ما تنساش مسؤول وتاع دار وتاع مسؤولية ونتزوج normal. ان شاء الله راني متمنيه هكا نشوفك عريس ونفرحوا بك مع وحده بنت حلال ان شاء الله. انا راني نهضر عليك الا ما فهمتني نضرب راسي في الحيط انايا. والو فهمتي خديجة؟ والدريريات اللي دخلوا مقبله شتيهم؟ ايه. هذاك الطفل صغير ما نكذبش عليك malgré غاضني بصح كففت له قا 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 قا. على بالك تضربوا يعرف ما تضربوا، نضربهم ماشي باش ما يزيدش يعاود. خديجة اكيد تعرفي. شكون هاد الطفل الصغير؟ سكامبو. نعرفك راجل ضلي في وجهي. يا ودي نقول لك حاجة اصلا يا خديجة ما تقلقيش راك يا ودي ذو دراري ذا تاع السقله. جي ولا ما تجيش؟ ما نجيش. هاتشو هاتشو. وش ها؟ هاي. حل يدك يا ودي خديجة راه مع صحابي دوك نولي دقيقة. يا يما على خويا عليلو دراري صغار وضربوه. انا ماشي خوك.